سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشانالي بيتسال كمي تخوانون كل سلام እግዚአብሔር ይመስገን በወገኔ ሰላምዬ ንስኻትኩም እውን ባይብዛለኹም ሰላምኩም በዝሕተረት ኩለለይ በዓልቲ ምሉእ ተስፋ እያ እንኳዕ ድማ ናብ ቻናለይ ብሰላም መጻኹም ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮና ዝኸውን ከዓ ከምቲ ልሙድ ዋጋ ወርቂ ካብ 14 ካራት ጀሚርና እስካብ 24 ካራት ዘሎ ክንደይ ይሆን ዝብል ሎማዓንቲ ዕለተ ሶኒ ጁላይ 13 ወይ ከዓ ሓምለ 6 ዝኸውን ዘሎ እስካብ ፍጻመ ንኸትከታተሉ በአኽሮት ዕድም ንቻናለይ ሓድሽቲ ዝኾንኩም ሰብስክራይብ ነባራ ዝኾንኩም ከዓ ላይክ ሸር ብምግባር ንኸተበረታትዑኒ ብትሕትና ይላዎ ላይክ ሸር ንትገሩ ላይ ካብ ልብና መስገንኩያ ሰናይ ጻንሒ ሰናይ ምክትታል عسي زلفي سيسية يفسحالو الشكيرو عسي زلفي عوترنو مهدور خيبو المتكرو عسي زلفي سيسية يفسحالو الشكيرو عسي زلفي سناي مخيرو تبوط غجي وحلف كيرو كرات حواتي تملسنا تراخينا نينا بمجمريا نريو بعل 14 كاراتي كخون بعل 14 كارات بناي إثيوبيا بيراو بانكي زوز أواقا نحانت جرام ورقي بناي أمريكا دولار بسبعان شدشتن نادوي 85 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزكا بعسر تخلت شحن كلتميتن 24 قرشنيو كشيات ويعيلو زلو مالتيو قتيلنا نريو بعل 15 كاراتي كخون بعل 15 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانك زوز أواقا نحانت جرام ورقي بناي أمريكا دولار بسامانين كلتن ندوي 35 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزكا بعسر تسلست شحن شعات ميتن شوعاتنيو كشيات ويعيلو زلو مالتيون قتيلنا نريو بعل 16 كاراتي كخون بعل 16 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقا نحانت جرام ورقي بناي أمريكا دولار بسامانين شوعات الندوي 75 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزكا بعسر تسلست شحن 970 كشيات وعيلو زلو مالتيو انجدي كبرات حواتي بعل 16 كارات كندي زاكد برسنتي حق افتيلنا كميتي 6% نصح ورق كخون كالو اتي 4% دما زتفرالي عينت معدنات تحويسو سرحيو كمن نيكل نحاس زنك برتا برت حويسهم بسرحوا عينت ورق ايو اتي 6% جن ورق ايو سلس بتعم قنجو تنكارا ورق ايو مالتيو واقوكم بتعمي متأنين ايو قتيلنا نريو بعل 17 كاراتي كخون بعل 17 كارات بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز أواقا نحانت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب93 ندوي 34 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزكا ب14 شحن 843 يو كشيات وعيلو زلو بعل 17 كارات انجدي كميتين تزاكل برسنت ورق نصهنا لون تيلنا كميتي لعلي 66% ورق نصهنا كخون كلو اتي 36% دما يقرتات 34% دما كالوت عينت معدنات كم تحنتو زتقاسكو كمني نيكل نحاس زنك برتا برت حاويسهم زرحو عينت ورق يوزي دما زبلزات انكارا يقورو 17 كارات مالتيو قتيلنا نريو بتاعم تفتاونتن تفلاتنتن زفراي بعل 18 كارات 18 كارات انجدي بأوروبا بعرب هاجرات بأمريكا يلون بأفريقيا إثيوبيا مالتيو بتعم تفتاونتن تفلاتنتن زفرايو نزي واقع انجدي بناي إثيوبيا بهراو بانكي زوز واقع نحانت جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب98 ندوي 9 سنتيم دولار كشيات كلو بناي إثيوبيا جنزكا
ب15,716 قرش نيو كشيات وعيلو زلو مالتيو قتيلنا نريو بعل 19 كارات يكون بعل 19 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب104.30 سنتيم دولار كشيات كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب16,500 قرش نيو إنها تشيطة وعيلو زلو ورقي بدعمي ترقاقي زلو ورق بتشازي كونه حوالا قم بتعمي كأنيس زنيو سلازي حوالا كأنيس كلا ورق كأنيس زنيو تحوالا زقانس ودما بورق جزي هاتكي هم أماديو مالتيو قتلنا نريو بعل 10 كارات يكون بعل 10 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب109.82 سنتيم دولار بشيء كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب17,462 قرش نيو كشيات وعيلو زلا انجليز نقرأكم زلا واقع نايت ورقي ترى واقع ويم دمو ترى جنزة مالتيو ناي ورق ترى مالت تستري ولهم ترى ورق وخينس نامر معايا تسهل زي تغيرا ورقي أنا رما تواقع نايز ورق زي نقرأكم زلا هم مالتيو بزيك أكيب لكم بمقصاد نريو بعل 21 كارات يكون بعل 21 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب115.32 سنتيم دولار كشيات كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب18,336 نيو كشيات وعيلو زلا قتلنا نريو بعل 22 كارات يكون 22 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب120.8 سنتيم دولار كشيات كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب19,319 قرش نيو كشيات وعيل زلا كبرات حواتي انجدي ك14 كارات جميرنا اسكاب 22 كارات زلو نستفعلي عينة مقايز انو تقاملهم عينة ورق كون كلو 23 كارات دوما نينفستمنت نكابيتالي تقاملهم عينة كارات يوم نيزي واقع دوما كلنا بعد 23 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب126.31 سنتيم دولار كشيات كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب20,82 قرش نيو كشيات وعيلو زلو مالتيو أمو داتا نريو بعل حدا وقعيت ويكعا بعل 24 كارات 24 كارات بناي إثيوبيا بهيراو بانكي زوز واقع ني 1 جرام ورقي بناي أمريكا دولار ب131.79 سنتيم دولار كشيات كله بناي إثيوبيا جنزة كعا ب20,952 قرش نيو كشيات وعيلو زلو مالتيو نيلو معنتي على تسوني حملة 6 ويكعا جولاي 13 زنابرا ناي ورقي واقع حبريتاكم زي مسل نيرو نسخم كتايريت النيكو مالتي وسي خدق أنيسو نزبن كومنت صحف لي ورقة حزي أنا هم تزرع زلو بتعمي يسترقاق عيونيهو إنه يا بعد معلتي موسخ لزي قاريو مبزاهم سياريكم جزء من مسحيو بحالة يخمز خماي إنه فيديو زي أتنسل نيراس كعبيدي تتسامة نستخدمتلكم لي كابل بنا مسكنكم لايك شير سبسكرايب مقرر ما كيترسعوا ساسنا كبرات حواتي دعمنا نفتوكم إن خبركم باي باي عسي زلفي سيسي يفسح الله الشكيرو عسي زلفي عودتنا مهدور خيبو المتكلو عسي زلفي سيسي يفسح الله الشكيرو عسي زلفي سناي مخيرو تبوط غجي وحلف كيرو كعبد الكيه فقيره تبزباني
ግድን ይግድን